اختي اللي نطولوه نقصروه. اليوم غادي نطيب الدجاج بالبصله وجلبانه. خديت الدجاج شرملته الشرموله العاديه، من بعد هذيك الشرموله اللي بقات ليا دورت فيها البصله اللي كنكون قطعتها على شكل بحال هكا، شنفتها. دابا هاد الدجاج غادي نديرو وسط هاد البصله هادي. المهم غادي نوريك من بعد الطريقه. وعندي هنا الجلبانه، وعندي جلبانه راه طريه، نقيتها وغسلتها وحطيتها كتستقطر. هنا عندي مطيشه مقطعه مدوره، وهنا شويه ديال الربيع لدوير الزمان. جبت الدجاج درت نص ديال البصله من التحت والنص الاخر درتو من الفوق. دابا غادي نجيب هاد الجلبانه حتى هي غادي نديرها من الفوق، وغادي ندير مطيشه. جبت الجلبانه درتها من الفوق ودرت هذوك الدويورات ديال المطيشه في الجناب. دابا غادي ناخذ هاد زعفران الشعرة اللي طلقته في الماء، غادي نروي به هنايا هاد الطاجين، وغادي نديرو يطيب على الفخر. ها هو الطاجين ديالي درتو على المجمار. درت ليه هاد المقله هذه الثقيله باش تهز عليه شويه الحراره باش ما يتحرقش باش ما يتخطفش ليه في الطياب. بغيت نقول قضيه واحده اخرى، ملي تبغي تحلي على الطاجين باش تشوفي واش فيه الماء ولا واش طاب، انا مزوقه فيك ما تحليهش كامل، حيت الا حليتي غادي تكنزل لك الجلبانه. طلي غير من هنا من الجناب صافي، طلي غير من هنا وغادي يبان لك واش كاين الماء واش طايب ولا ما طايبش. المهم غادي يعطيك الاحوال ديال الطاجين. اهم حاجه ما تحليهش كله، حيت الا حليتي غادي تكنزل لك، غتكنزز الجلبانه. يلا تهلاي لي في راسك.